غادي نرجع الاخوان للموضوع ديالي. قلت عندي جوج ديال المواضيع. الموضوع الاول هو فرنسا وداكشي اللي قالت، كيفاش كتظنوا غيكون رد فعل الدولة الجزائريه؟ والسؤال الثاني هو زعلانة الجزائر اليوم، غضبانه اليوم. الاخوان العرب كلهم اجتمعوا كلمة رجل واحد وقالوا بانه غتم اعاده الاعمار، في حين انه صحافة الكراغله قبل مده كانت كتقول بانه لا، هذوك غادي يمشيو يتفرقوا والمغرب من بين البلدان بطبيعة الحال اللي غيستقبل الاخوان. donc اليوم شكون كيكذب؟ واش هي صحافة انا كنتكلم على صحافة الكراغله ام هي بالمناسبة الجامعة العربية؟ donc غير باش نتفاهموا. والسؤال الثاني اخواني الكرام، ونذكر انه كرغولي ماشي عيب، بالعكس. والسؤال الثاني اخواني الكرام هو اين هي المستشفيات الجزائرية التي وعد بها فخامة الرئيس الجزائري قبل مده؟ على بركة الله. الجمجمة الاخوان، الاكثر من ال partage، الاكثر من الجمجمة. اول حاجة، ذاك النهار بعدا درنا واحد البادرة طيبة الاخ رضوان، كنت طلبت لك واحد ال geste باش تشارك معنا في اول رمضان. جمعنا درنا واحد la cagnotte لهذيك المرت ديال مرت السفير اللي ما خلاوهاش تدخل، كانت مسكينه نسات la carte bancaire ديالها، وجمعنا لها واحد البركة باش يخليوها تدخل parce que ما كانوش عندها فلوس. دراهم. جمعنا لها شوية دراهم مسكينه باش تدخل. وثاني حاجة، انا كنقول لك يعني الخلاصة، المشكل ديال تندوف غادي يدخل الجزائر في حيط، غادي تخسر العلاقات ديالها مع الدول الاوروبية، الدول امريكا، جميع الدول غادي tout simplement غادي يدخلوا في حيط. ولكن خويا، علاش الجزائر علاش بغات تطيح راسها في هذا الوحل؟ واليوم كنشوفوا الاهانة من الدول العربية، الاهانة من اوروبا، الاهانة من مالي، الاهانة من حفتر. علاش الجزائر مصرة انها تحط راسها في هذا الموقف السخيف؟ لانه الا حاولت كما قلت analyser شوية، راه ماشي l'Algérie اللي راه ت commander، راه ابراهيم غالي رئيس تاع ديال تندوف. رئيس ابراهيم غالي هو اللي راه كي décider. هي الجزائر كتمشى على حساب ابراهيم غالي وش يقول، فاهمني خويا رضوان؟ d'accord، OK. ابراهيم غالي donc هو اللي كي décider في هذه المسائل. ملي فرنسا اعترفت بالصحراء المغربية، راك شفت المشاكل اللي وقعوا مع فرنسا، اعتقال ديال بوعلام صنصال، راهم يطردوا دابا الجزائريين. كاين des Algériens مساكن الله يحسن عوانهم، راهم ولاو بحال الكره نتاع ping-pong، هادو يضربهم يمشيو للجزائر، الاخرين يردوهم، يعني المواطن. البارح قلت لكم بانه كانت خرجت في باري ماتش هذه نهار السبت اللي فات واحد اللائحة، اليوم اكدها الوزير الاول، الوزير الخارجية الفرنسي، قال لك كاينه la liste اللي غادا غيصيفطوها للجزائر. واش كتظن ان الجزائر غتقبل عليهم؟ لا، ما نظنش تقبل، ما نظنش، لانه l'Algérie راك عارف راهم قوة ضاربه الصراحة في المنطقه. بيني وبينك الجزائر قوة ضاربه في المنطقة. تحياتي تحياتي خويا، تحياتي تحياتي. حفظ زمزم زمزم زمزم. اذا الاخوان الكرام، قلت فين هي في نظركم المستشفيات اللي كان وعد بها الرئيس الجزائري؟ واش غتكون une riposte من الجزائر؟ صفوان. تحياتي خويا، مرحبا. الله يعزك. مرحبا بك، تحياتي. انا اللي شفت عطاف ما هضرش كاع على الصحراء الغربية وانا سكت. واش شتي بعدا ملي كان غادي كان مسكين هو الاخر. حقروه مسكين، حقروه. لكن علاش داروا له في نظرك الدول العربية هذا الشيء؟ علاش؟ ايوا خويا، لا وزن لا هيبة لا مواقف، قالها لافروف. هي الدولة الجزائرية قوة ضاربه وعندها الوزن والهيبة، ولكن التعامل اللي تعاملت معاه به جامعه الدول العربية فيه الكثير من الاهانة. ما عرفتش علاش تعاملوا معاه بحال هكا. ايوا خويا، معروفين اخويا، النيف النيف. ولكن واش يقدروا ينسحبوا من الجامعة العربية؟ وقالها لهم الصحفي نتاعهم بن سديره، قال لهم خاصكم تخرجوا من الاتحاد، حنا ماشي عرب. قال لهم حنا ماشي عرب، خصنا نخرجوا من الجامعة العربية. لا هما عرب، لا هما. قال لهم حقرونا، قال لهم حقرونا حقرونا الخليج. امتى قالها؟ والله الا قالها بلا دخل. هذا باغي يقول لك ما كاش منها. انا نتاعو تشوف راسك حبس. ودابا انا راسي حبست. داك التعامل اللي شفت في جامعه الدول العربية والدول العربية كيفاش تعاملوا مع الجزائر، انا بقى فيا الحال، ما نكذبش عليك. انا جاتني خاطري، انا شدتني النفس على الجزائر. ما يمكنش الجزائر بتاريخها وبرئيسها وبخوتنا الشعب الجزائري الشقيق وبالتاريخ اللي عند الدولة الجزائرية والهيبة اللي عطاها مولانا نتعاملوا معاه. والصدمه الكبيره سي رضوان وهي الغواصات العسكرية اللي جايين في الطريق. ما كاش منها. تحياتي تحياتي اخويا. وقريبا ان شاء الله سيتم اعلان كشف الغاز في الصحراء المغربية، وعقل عليها. ما كاش منها حتى هي. نزل اخويا، نزل اخويا، انت راك ما شربتيش الدواء اليوم. نزل اخويا. لا. السلام عليكم. تحياتي. راه يخرط برك، راه يخرط خوتي. خليكم في المهم، خليكم في المهم. قلنا جامعه الدول، الله، هاتي الاخوان في الجزائر ما شاء الله. الصف عندي طويلة الاخوان، استسمح استسمح، والله استسمح، داكشي طويل عندي بزاف. ما نقدرش نطلعكم كاملين لانه معك كثار بزاف. استسمح استسمح، مشكل عندكم اصلا ديال ال réseau، c'est normal، ما عنديش كيفاش ندير لكم خوتي.